الحمد يا رب فاني حزين وقد اضطربت البيت عيناي ونفسي.
رأسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بأوجاع وأعوام التنهد، ضعفت بالمسكنة قوتي واضطربت عظامي، صرت عارا عند جميع أعدائي وأجيالي جدا وفزعا لمعارفي، والذين رأوني هربوا عني خارجا، نسيت مثل الميت من القلب، وأصبحت كإناء هالك لأني سمعت المذمة لكثيرين يسكنون حولي، وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا على أخذ نفسي، وأنا عليك يا رب توكلت وقلت إنك إلهي وفي يديك آجالي، أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يقربونني، أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك، يا رب لا أخزى فإني دعوت، فليخزى المنافقون ويربطوا إلى الجحيم، وتصل فرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتقار، ما أعظم كثرة صلاحك يا رب الذي اتخذته للذين يتقونك، صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر، إنك تسكنهم في ستر وجهك مع قسط الناس، تظللهم في بلق من مقاومة الألسنة، تبارك الرب فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة، وأنا قلت في جزعي إني قد أوقيت من أمام عيني، فلذلك سمعت صوت تضرعي إذ صرخت إليك، أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يأخذ الحق ويجازي الذين يعملون كبرياء الأفراد، تشجعوا وتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يسكن، يقول للرب هو ناصري وملجئي هو إلهي فعليه أتوكل، لأنه منقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب، بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ، بسلاح يحوط بك حقه، فلا تخشى من خوف ليلي ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسقط في الظلمة ولا من وقعة وشيطان في النهار، يسقط عن جانبيك ألوف ورواد عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون، بل تنقذهم بعينيك وتعاين مجازات الخطأ، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، لا يقترب إليك شر وضربة لا تكن من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع ظروفك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك، وعلى الأفعى وملك الحياة تطأ وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه وأسكنه لأنه عرف اسمي، يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأنجيه، طول الأيام أملأه وأريه خلاصه، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى غير التابعين آمين. هللويا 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 نشكرك يا الله، هللويا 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 نشكرك يا الله، هللويا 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 نشكرك يا الله، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى غير التابعين آمين. معنا والله Thank you.
كي نخلص انت نحن عشية مع الليالي غير مشككة المخلصين. الآن وكل آن وإلى دهر الدائمين أمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مختالة يا مخلص وخلصني. الطبيعة تشعر بي غير متجسدة تمجدك بك سبحا عادما للسجود. والسرافيم الحيوانات ذوات الستات الأجنحة يعلونك بأصوات لا تهتف. وجلود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثة التوحيد. تشفعوا بنا نحن الخطأ.
الشهداء إذ الوجه يصلى بسطفان تشفع بنا نحن قطار. أيها القديس العظيم في الشهداء إذ الوجه يصلى بسطفان تشفع بنا نحن قطار. يا هو الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقبولة التي لا تدرك لا تنظرين نحن خطار. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تنظرين نحن الخطار. يا الله اغفر لنا نحن الخطار. يا الله اغفر لنا نحن الخطار. يا الله اغفر لنا نحن الخطار. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، وأقمنا في وقت الصلاة بدين
وناجحين في وصاياك بمسألة مصالح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك مع روحك القدس الصالح الوحيد الآن وكل أوانه إلى دهر الداهرين. أمين. هلموا لنسجد ونبكى لملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونبكى للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونبكى للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمد كفة رأفتك حكم آثمي. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي فاغفرني، فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامك كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعته، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالأثام قبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومسكراتها. تنضحني بالصوفة فأطهر، تغسلني فأبيضت أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الدليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي. قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدد في احشائي. لا تطرحني من امام وجهك وروحك القدوس لا تنزع مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي معطوني، فاعلم الاثمة طرقك والكفرة اليك يرجعون. انقذني من الدمار يا الله الى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبي لخبي بتسبيحتك، لأنك لو أثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات. فالذبيحة لله روح منصحة، القلب المتخشع والمتواضع لا يغضب الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيون والتبن أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك الوجود. يا رب استمع صلاتي ويبدو إليك صراخي، لا تصرف وجهك عني في أي يوم أحزن وأمل إلي أذنك، في أي يوم أدعوك استجب لي سريعا، فإن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي خربت كالوقود، دمرت كالعشب ويبس قلبي لأني ذهلت عن أكل خبزي، من صوت تنهدي لصق عظمي بلحمي، شبهت الغيب البرية وصرت مثل أمة في الخربة، سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح. أنهار كله عير من أعدائي والذين يمدحونني كانوا يتحالفون علي، لأني أكلت الرماد مثل خبزي وكنت أمزج شرابي بدموعي. من أمام رجلك وغضبت فإنك رفعتني ثم طرحتني، ومالت أيامي كالظل وأنا يبسي كالعشب، وأنت يا رب إلى الأبد تدوم وذكرك إلى جيل فجيل. أنت تقوم فتترأف بالصهيون لأنه وقت الرأفة عليها، لأن الوقت قد حضر. إن عبيدك قد صروا بحجارتها ويحنون إلى ترابها، وستخشى الأمم اسمك يا رب وكل ملوك الأرض مجدك، لأن الرب يجلس صهيونا ويظهر بمجدك. قد نظر إلى صلاتي متواضعين ولم يلفوا في البطن، فيكتب هذا إلى جيل آخر والشعب الذي يخلق يسبح الرب. إنه قد تطلع من عروه قدسه الرب من السماء أشرف على الأرض، ليسمع تنهد المقيدين ليحل بني المائتين، حتى يخبر في صهيون باسم الرب وبتسبيحته في أورشليم، عند اجتماع الشعوب جميعا والملوك لكي يعبدوا الرب. أجابه في طريق قوته، أخبرني بقلة أيامي، لا تأخذني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال. أنت يا رب في البدء أسست الأرض والسماوات هي صنع يديك، هي تزول وأنت تبقى وكلها تغلق الثوب، وتطويها كالرداء فتتغير، وأنت كما أنت وسموك لن تفنى. أبناء عبيدك سيسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الدهر. أيها الرب الضارب لكل إله أبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا ما قيدت البحر بكلمة أمرك، يا ما قفلت المجد وختمتها باسمك المرقوب المجيد، يا من يرحم الكل ويبتعد من وجه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، واصطفتك بالوعيد على الخطأ لا اضطراب له، ورحمة وعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن الطويل الأناة والجزيل الرحمة والثواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران المخطئين إليك، وبكثرة رأفاتك حددت توبة للخطأ للخلاص. فأنت أيها الرب إله القوات وتضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليه، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ، فإني قد خطئت أكثر من عدد رمل البحر، قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت.
ليست لي راحة، لأنني قدرت غضبك والشر قدامك، صنعت إذن أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك. فالآن أحملك تقلبي مبتهلا إلى صلاحك. أخطأت يا رب وأخطأت وبأثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بأثامي، ولا تحقد علي إلى الأبد حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين وفي ذنوبك كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، تخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت حنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت حنا، قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت حنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب في خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة، لا تنجينا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والأم والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا متخيرون عن كل جواب، وهذا التضرع نقدمه لك يا رب. استمع صلاتي
وأنصب بحقك إلى قلبتي. استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لنتزكى أمامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأزل في الأرض حياتي وأجلسني في الظلمات مثل الموت المزدنة، وأجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي. تذكرت الأيام القديمة، هززت في كل أعمالك وتأملت في صناع يديك، بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر. أسرع فاستجب لي يا رب، فقد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني وأشابه الهابطين في الجحر. اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيه، فإليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب، فإنك التجأت إليك. علمني نعمل رضاك، لأنك أنت إلهي. روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة، من أجل اسمك يا رب احييني. بعدلك تخرج من الحزن نفسي، وبرحمتك تستغفر أعدائي، وتملك جميع الذين يهدون نفسي بأن نعبد. المجد لله في العلا، وعلى الأرض السلام، وفي الناس المسرة. نسبحك ونباركك، نسجد لك ونمجدك، نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله، يا حر الله يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح. في مجد الله الآب أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب الحمد واشفي نفسي، لأني قد خطئت إليك. يا رب إليك لجأت، فعلمني نعم رضاك، لأنك أنت هو إلهي، لأنك قبلت لي عن الحياة بنورك نعلمك. فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحتفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، صبح مجد اسمك إلى الأبد أمين. تكن يا رب رحمتك علينا خمس اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمك وصياك. مبارك أنت يا سيد فهم حقوقك. مبارك أنت يا قدوس أنت بعدك. يا رب رحمتك إلى الأبد، وعن عمل إليك نطلب. لك ينبغي المديح، بك يليق التسبيح، لك يجب المجد، أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان من الأبد الدائم. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي، قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن إلى أبد الآبدين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا رب، اغفر خطايانا يا سيد، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن وإلى أبد الآبدين أمين. أبانا الذي في السماوات، لتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. لأنك لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل آن وإلى بحر الآخرين. يا رب القوات ارحمنا.
كثيرا تكثرت ذنوبي وأعمالي.
رب ارحم يا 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 رب ارحم ارحمنا وخلصنا بالله الوحيد يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مشروط له ومنشر المسيح الإله الطويل الأنات الكثير الرحمة الجزيل التحمل الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي كله إلى الخلاص بموعد الخيرات المقدرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى العمل بوصاياك. قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا من كل حزن وشر ووجع. حطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لابدنا منه، فإنك مبارك إلى ذهن الطهور. آمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى ذهن الدائرين. آمين. يا من هي أكرم من الشاوبين ويرفع مجدا بلا قياس من السرافين التي من دون فساد بلدت كلمة الله، حقا إنك والدة الإله إياك معظم. بسم الرب بارك يا رب. بيد أخي الله بنا وليباركنا وليضيف وجهه علينا ويرحمنا. آمين. أيها الرب وسيدي حياتي، أعطتني روحي بطالة والفتور وحب الرئاسة والكلام البطال، وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة وقطاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وإلا بين إخوتي، فإنك مبارك إلى ذات الذاكرين. آمين. ربي يسوع المسيح حمي، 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 ربي يسوع المسيح حمي. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وإلا بين إخوتي، فإنك مبارك إلى ذهن الذاكرين. آمين. قدوس الله قدوس طويل، قدوس الذي لا يموت حقا، قدوس الله قدوس طويل، قدوس الذي لا يموت حقا، قدوس الله قدوس طويل، قدوس الذي لا يموت حقا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ولدى الداهرين. آمين. أيها الثالوث القدوس الحمى، يا رب اغفر خطايانا يا سيدي، تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس، اصطنع واشفي أمراضنا من أجل فيك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان ولدى الداهرين. آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، قربنا جوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن من لنا عليه، ولا تخذنا في نجد ملائك نجينا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. إخوات الله القدس وأوائل الإله القدسين، إخوة السيدات الطاهرة العذراء المقية عروس الله عليمة العين المليئة من الأبناء صيام جوهرك المعز تحت كلمة الله للبشر، وأكرمت بالسماويين طبيعة جنس المختار، يا رجاء من ليس له نجاة سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين، نصرة مستعدة للمتسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين الذين تريد أن الخاطئ متدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بكلية والصائرة بطول عزمي عقلا لملذات العمق، لكن بما أنك أم الإله المحب البشر تحنني بتعقب علي أن أعقب الخاطئ الضال، تقبلي من صفتي الدنيستين وأقدمه إليك من الاجتهاد، وبدالتك الوالدية أن تهديك ربنا وسيدنا ابتهلي إليه لكي يفتح لي جوانب محبته للبشر وتحمله وصلاحه، تجاوز عن أخواتي التي تخوض الإحصاء ويردني إلى التوبة ويوجدني فاعلا لصلاه ومتبعا إياه، وحضري عندي دائما يد الرحيم وشكرك محبة الصلاة. أما في هذا العمر الحاضر فبحالات الشقاء والمعونة، إن عن الطوارئ والمعلمين رديئة وارشديني يا الله.
ينطلقون إلى النوم راحة النفس والجسد، واحفظنا من النوم المؤمن في الخطيئة ومن كل كتاب شهوات وكلام ليلية. سكن جناح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحماة الثائر علينا برشه، بطل شغب أجسادنا وأركض فينا كل رغبة مادية وأرضية، ومنحنا والله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في مصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تماجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام العظيم الجلال. أيها الآب والإخوة والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدهرين آمين. أيتها المجيدة المباركة والد الإله الدائمة البكورية، قدمي صلاتنا إلى الله وإلهنا متوسلة إليه لكي نخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المشهدان. إليك وضعت كل أجابي وإلى الإله فاحفظيني فستري لقائي. السلام لجميع عبادك وربك بنحن نفوسنا للنار. أيها السيد الجزيل الرحمة رب يسوع المسيح إلهنا بشفاعة ولادة طهارة سيدتنا والدة الإله الدائمة البكورية مريم وبقدرة الصليب الكريم المحيي وبطلبات القوات السماويين المكرمين معدومي الأجساد وبتوسلات النبي الكريم والصادق المجيد يوحنا المعمدان والقديسين المشرفين الرسل كل مديحهم والقديسين المجيدين الشهداء الحسنين ظفر وآبائنا الأبرار المتوشحين بالله والقديسين الصديقين وكيما وحاجتي المسيح إلى وجميع قديسيك اجعل طلباتنا مقبولة. أمين. ربنا غفرنا زلاتنا. أمين. استرنا بستر جناحك. أمين. وقطعنا كل عدو ومحارب. أمين. وسلم حياتنا يا رب. وارحمنا وارحم عالمك وخلص نفوسنا بما أنك صالح ومحب للبشر. بارك أيها الأب القديس واغفروا لي يا إخوتي أنا الخاطئ. الله يغفر لك يا أب القديس. لنصلي من أجل سلام العالم. يا رب من أجل المسيحيين الحسنين العبادة الأرثوذكسية. يا رب من أجل أبينا ورئيس كهنتنا أفرام. يا رب من أجل الحكام ومعاونيهم ومؤازرتهم في كل عمل صالح. يا رب من أجل التوفيق وتأييد الجند المحب للمسيح. يا رب من أجل الغائبين عنا من آبائنا وإخوتنا. يا رب من أجل الذين يخدمون والذين يرحمون. يا رب من أجل الذين يحبون والذين يظلمون. يا رب من أجل الذين أوصانا أن نصلي من أجلهم نحن غير المستحقين. يا رب من أجل نجاة الأسرى وخلاصهم. يا رب من أجل شفاء المرضى المعذبين بالأرواح الشريرة. يا رب من أجل المسافرين في البر والبحر والجو. يا رب من أجل تعزية المحزونين. يا رب من أجل كل نفس متضايقة. يا رب من أجل توفيق الطلاب ونجاحهم. يا رب من أجل هداية الضالين وتوبتهم. يا رب من أجل الأزواج الذين لا أولاد لهم. يا رب من أجل الأزواج المتخاصمين. يا رب من أجل العاطلين عن العمل. يا رب من أجل تأييد الدعوة الكهنوتية والرهبانية والرسولية. يا رب ونصلي أيضا من أجل فصل الأرض بالثمار. يا رب من أجل الذين عملوا هذه الكنيسة المقدسة وجميع السادة القادمون من آبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الراغبين هنا في كل مكان لنقل من أجلك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. ونحن أيضا ارحمنا وخلصنا بما أنك صالح ومحب للبشر. آمين. اغفر يا رب الذين يبغضون والذين يظلمون. آمين. وعامل بالخير من يعملون الخير. آمين. وامنح إخوتنا المختصين بنا جميع وسائل الخلاص وحياة أبدية. آمين. وتعاهد الذين في الأمراض ومنحهم الشفاء. آمين. دبر الذين في البحر والجو رافق الذين في البر. آمين. وامنح الحكام. وامنح الذين يخدمون ويرحمون غفران الخطايا. وارحم بعظيم رحمتك من اوصانا ان نصلي لاجلهم نحن غير المستحقين. اذكر يا رب الذين سبق رقابهم من ابائنا واخوتنا وارحمهم حيث يشرف نور وجهك. اذكر يا رب اخوتنا الاسرى ونجهم من جميع الضيقات. اذكر يا رب من يقدمون الاثمار ويصنعون الاحسان في كنائسك المقدسه وهبهم كل وسائل الخلاص وحياه ابديه. اذكرنا يا رب نحن ايضا عبيدك الخطا الادلاء غير المستحقين واهدنا في سبيل وصاياك. بشفاعه امك الكليه الطهاره سيدتنا والده الاله الدائمه البكوريه مريم وجميع القديسين فانك مبارك الى دهر الداهرين. ايتها السيده والده الاله الكليه القداسه اطردي الافكار الشريره النجسه عن نفسي الشقي وقلبي التعيس وهدئي ثوره اهوائي وارحميه لانه ضعيف وشقي انا ونجيه من الافكار والاوهام الشريره الوارده علي
لأن كانت فائقة على كل البركات واسمك المبارك مجرور إلى أبد الدهور. Yeah.